دار داران دور. عافية، دار داران دور. دار داران دور. عافية، شفتي شلون انت شاطرة؟ هسه غير موضوع، قولي وراي، من دق بابنا؟ والله يما ما ادري، قوم افتح الباب وشوف. يما هنا بالقراءة مو بالصديق. اوف، سمعي يما، من دق بابنا؟ قدوري دق بابنا. راح اعيدها اكثر من مرة، قوليها وراي. قدوري دق بابنا. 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 يما ترى هذا يظل يدق، ما حد يفتح لي. لا اله الا الله، انا راح افتح له، راح افتح له واروح منك انتحر. يما على كيفك وياي، غير انا توني اتعلم. يلا ماشي ماشي، عوفي لي هسه من القراءة. عددي لي ايام الاسبوع، هاي سهلة، يلا. هاي سهلة، سبت. عافية. أحد. عافية. اثنين. عافية. ثلاثاء. عافية. أربعاء. عافية. خميس. عافية. سديس. قبل طمني. سبيع. موت الترفني. يما منين جبتي سديس وسبيع؟ الجمعة وين صارت؟ يما الجمعة عطلة، عبالي ما تنحسب. أوف. زين يما عوفينا من ايام الاسبوع، خلينا نحكي هسه بفصول السنة. كم فصل عندنا بالسنة؟ هواي يما، يومية طلابة. يما مو فصول مال عشاير، فصول السنة الأربعة، صيف وشتاء وخريف وربيع. أعرفهن يما أعرفهن. زين قولي لي بشنو يشتهر فصل الصيف؟ يما بالصيف تطيح البامية، وبالشتاء يطيح حظي. يا بامية يما يا بامية. الصيف يشتهر بالجو الحار، والشتاء بالجو البارد، والخريف تساقط اوراق الشجر، وبالربيع تتفتح الزهور. فهمتي يما؟ اوف. زين هسه عوفينا من فصول السنة، خلينا نحكي على اشهر السنة. كم شهر بالسنة؟ 12 شهر. عافية عافية يما. زين احنا هسه بيا شهر؟ ب 2014. ام داني 2014.